السلام عليكم. انا نوريكم الان كيفاش نديرو باش نخدمو في البلاتفورم وكيفاش نقدمو درس. اذا اول شيء غادي نمشي من بعد ما نكون تسجلت الى اخره، غادي نقلب على سميتو القسم ديالي الى اخره، والمستوى اللي المستويات اللي تنقري، الشعبة اللي تنقري. مثلا انا هذا درس فايت قدمته اللي هو بيريفيريك دان اورديناتور، غندير اجوتي ان كور. ابري ملي تندير انجوتي ان كور تنمشي تنقلب على لو نون كومبلي ديال هاد لو كور اللي غادي نقلب، اللي غندير مثلا غادي ندير اورغان دو تريتمون بالنسبه للاعلاميات. هذاك لو نون اللي كتبت يمكن ليا نعاودو في نون ابريجي كوبيي كولي، المسائل راها واضحه. بعد ذلك بالنسبة لهذا المكان اللي هي فيها لا دات دو ديبي ديال لو كور إلى لا دات دو لا فان دو لو كور ما كاينلاش نديرها الآن، ولكن تنهبط بالنسبة لي ديسكريبسيون. ديسكريبسيون هو ان ريزومي ديال لو كور. هنايا بالإمكان ديالي أنني نزيد واحد الصوت، اونغيجيستري واحد الصوت، اونغيجيستري نمشي ل HP5 ولا ندير اون ايماج الى اخره. كل هذه الاشياء تساعدني وكلها تصل الى التلميذ. ونشوف مثلا هذه الطريقه كيفاش تنديروا لو سون. ندير تنكليكي عليها، ابري تندير الصوت ديالي وتنهضر شنو بغيت نقدم في لو كور ديالي كمقدمه. ملي تنديرها واحد تكون قصيره ما تكونش طويله بزاف. من بعد ذلك ملي تنساليها 2 مينوت 1 مينوت دمي على حسب النوع تيرميني. ابري جواندغ بعد تنسمعها، من بعد ذلك تندير جواندغ لونغيجسترومون. اذا هذه هي الطريقه التي يمكنني ان اقدم بها تلك الاشياء الاوليه كما قلت لكم، اوليه. وبعد ذلك هي كما تلاحظون فقد ظهرت بالنسبة للريزومي دان كور. بالنسبة لهذا المكان هذا اللي هو اون ايماج ديال لو كور، بغيت ندير ليماج تنديرها، ما بغيتش ندير ليماج ما كاين حتى شي مشكل. هذا تتبان في لو ديبي ملي تندير ليماج تنقدر امبورتي اون ايماج وتنديرها على حسب لو كور. ابري تمشي الفورما ديال لو كور، تمشي لو نومبر ديال السيكسيون، يمكن لي نخليها 4، يمكن لي ندير 1، يمكن لي نرد 2 مثلا. هنا درت غير 2. بعد ذلك تمشي لو جروب. الا كانوا عندي لي جروب بزاف اللي غادي نصيفط لهم الدرس تندير جروب سيباري من الطبع. ابري تنزل وتندير enregistrer et revenir ou là enregistrer et afficher. C'est la même chose. Tu as le droit de faire ce que tu peux faire. هنا تترجع ليا l'organe de traitement اللي هو الدرس ديالي. وبالنسبة لي participants ضروري أنني خصني il faut inscrire des utilisateurs اللي هما تلامذ. إذا تنكليكي على المكان ديال inscrire des utilisateurs et après تيخرجوا ليا هاد لي سيكسيون ديالهم. مثلا غندير ترونكوما مثلا كانت لاراب تندير لاراب، كانت على حسب الدروس اللي غادي نصيفط هما لي زوتيليون. تندير لي انسكريبسيون ابري لتحت ديال لي زوتيليزاتور. ابخي تيظهروا لي لي بارتيسيبون. مثلا هنايا راه تقدر تخرج لك 24 30 20، المهم سا ديبون دي زوتيليزاتور اللي عندك في لو جروب. الا كانوا عندك دو جروب راه تيبانوا لك تو لي جروب لي بارتيسيبون دي جروب. تمشي لي سيكسيون. بالنسبه لي سيكسيون عندي الاختيارات هنا، تيمكن لي نزيد لي سيكسيون، تيمكن لي نقص لي سيكسيون. الطريقه سهله، اجوتي دي سيكسيون، ajouter 1, ajouter 2. هنا غنajouter 1 هي ولات عندي 3 سيكسيون. يمكن لي نموديفيي بعد ذلك ونسوبريمي لا سيكسيون، هي لا سيكسيون 3 غطير غتبقى غير 2. نحيد لا سيكسيون 2 غتبقى لي غير لا سيكسيون 1. اذا معنى ذلك انه لي زانونس يمكن لي نموديفيي كذلك وندير سوبريمي
لا سيكسيون ديال لي زانونس وي وتتمشي لانونس ما تيبقى شيء. هذا بالنسبة للجزء الأول. إذا لي سيكسيون تنخدم فيهم كيف ما بغيت. بالنسبة للدرس هنايا غادي ندخل لي ريزومي سيكسيون. غادي نمشي للجينيرال، غادي ندير مثلا هنايا الشابيتر ديال سميتو او الفئة الأولى أو الدروس الأولى على حسب اللي بغيتي، وتنعطي واحد اون بوتيت ديسكريبسيون ولا عنوان. لو شابيتر ديالي تنعطيه واحد العنوان، ان ريزومي. سو شابيتر تريت دي زورغان دو تريتمون. انا مثلا في اللغه العربيه غندير هذا الدرس مثلا يهتم بالقواعد اللغويه او بشيء من هذا القبيل. وبعد ذلك تندير يمكن لي نعطي مثلا واحد المجموعه ديال النقط التي تهتم بذلك الدرس. مثلا هنا عند غنتكلم هنا لا رام سي بي يو ولا لا كارت مير. بالنسبه للعربيه راه مجموعه ديال الاشياء اللي يمكن لك توضعها كمكونات ولا اشياء سوف تتكلم عنها. بالنسبه لاجوتي اون اكتيفيتي ressources يمكن لي هنايا نتحكم في لي فيشيي التي يمكنني أن أقدمها لهذا التلميذ، لكن يجب علي أن أضيف هنا لو نون ديال الشيء الذي سوف أضيفه. إذا كانت فيديو، إذا كان PDF، إذا كان وورد. إذا هنا تنديبوزي لي فيشيي ديالي ما فيها حتى شي حاجه. شوازيغ تدخلك مباشره لو بيرو ولا البيسي ديالك فين كاين عندك فين واضح داك لو فيديو معين، تدير اوفرير اوتوماتيكمون ديبوزي سو فيشيي، تنزل لك في المكان المناسب، تنتظر واحد المده معينه والامور تتم بسلام. اذا ننتظر الان كما تلاحظون فقط من اجل ان ترى تلك الاشياء التي ستوصلك إلى بعث تلك الدروس إلى التلميذ أو إلى الطالب. إذا أنتم تلاحظوا بأنه ما زال هنايا هيا الفيديو فعلا هو دخل في المكان المناسب ديالو. ما علي إلا أن أضع كليكي سور انريجستري افيشي. أنتم تلاحظوا هنا هي دخلت الامور ديال الدرس اللي هو كمثال ديال اورغان دو تريتمون. هي دخلت لنا لا رام سي بي يو لا كارت مير. لو فيديو est placé dans la place exacte et après on va avoir une autre ressource عاوتاني en word مثلا درس بالوورد. هذا سهل، فقط تدخل المكان اللي وضعتي فيه الدرس ديالك اللي انت وجدتيه مسبقا، تجلس تتهبطو غليسي جيسكو المكان المناسب، ومن تظهر لك. او عندك طريقه اخرى حنا غنشوفوها في البي دي اف يمكن لي ما نجلسيش بل ادخل. وهنا هو الان دخل الوورد. انتم تشوفوا لاحظ الان انه من غندير ajouter une activité aux ressources une autre fois, une deuxième fois, بالPDF غادي ندخل وغادي ناخدو من مكان آخر sans glisser. غنعطي العنوان ديالو في جينيرو بالنسبة اللي تابع الشابيتر 1 توجور. هنا غادي ندخل نجبدو من جو جليس سينون. ها هنا جليسة بحالو بحال الوورد. من الممكن أنني كما قلت لكم يمكنني أن أخذه من مكان مناسب، أن أخذه بالفيشي. أنا في المرة الجاية أنتم لاحظوا جيدا أنني في الحالة الثالثة اللي غناخذ فيها اليوريل مثلا، أنتم لاحظوا الفيديو عندي، الكور عندي بالوورد، الكور عندي بالبي دي اف. أنت أجوتي غادي نمشي عوض ما نمشي الفيشي غنمشي الآن الأورل غناخذ مثلا ان فيديو اللي هو ديمونستراتيف على داك الدرس اللي درت مثلا. انتم تلاحظوا هنايا اكتبوا لو نون و ليوريل اللي تندير في لا فيديو اي ابري جو برون ليوريل. ها هو الان ليوريل دخل ليوريل
ما كان حتى شي مشكل، كلشي هو هذاك. هانتوما تلاحظوا بأنه دخلنا لوغال، غادي ندخلوه في المكان المناسب، كوبيي كولي في المكان المناسب، انغيستري اي ريفونيغ. هانتوما تلاحظوا الآن المسائل واضحة، وما عندي الدروس كاملة في مكانها المناسب. et après quitter le mode édition. وشكرا على انتباهكم، وأتمنى لكم التوفيق إن شاء الله. تابعوا.